أهلا بيكم. درس النهاردة هيكون عن المقارنة der Komparativ. لو عايز تقول طويل أو أطول، جميل، أجمل، صغير، أصغر، الكلام ده كله هنتعلمه النهاردة، فيلا بينا. أول شيء هنبدأ بصيغة المقارنة وإزاي نستعملها. Der Komparativ macht ein Vergleich، يعني صيغة المقارنة هي اللي بتعمل المقارنة. لو أنا قلت مثلا أنا بحب أشرب عصير أكتر من القهوة، هنا احنا بنقارن بين حاجتين، العصير والقهوة، والمقارنة بين حاجتين مختلفتين. وممكن نقارن بين أشخاص زي أنا أكبر من أخويا أو هو أطول من أحمد. فأول حاجة لازم نعرفها wie bildet man den Komparativ، يعني إزاي نبني صيغة المقارنة. مفيش أسهل من كده، نيجي بالصفة بدون تصريف، يعني الادجكتيف، ونحط في الآخر AR. ده كل بس اللي احنا بنعمله. ناخد أمثلة على كلامنا ده. شنال يعني سريع، شنالر يعني أسرع. ضفنا لنهاية الصفة AR، مفيش أسهل من كده. ونشوف الأمثلة التانية دي. لو في عندنا كلمة كلاين يعني صغير، الكومباراتيف كلاينر، هنضيف AR في آخر الكلمة. لو في عندنا كلمة نت لطيف، نتر ألطف. langsam بطيء، langsamer أبطأ. gefährlich خطير، gefährlicher أخطر. وطبعا في المقارنة هيكون في حالات خاصة. أول حاجة الصفات اللي ليها مقطع واحد زي kalt. kalt بتتنطق كلمة واحدة، kalter. الصفات اللي هي مقطع واحد زي kalt وفيها الحروف دي لازم نضيف الأملاوت في صيغة المقارنة اللي هي نفس الحروف بس عليها النقطتين فوقها. تعالوا نشوف بعض الأمثلة على الحالة الخاصة دي. زي مثلا كلمة جروس، جروس يعني كبير، الكومباراتيف بتاعها جروسر، لأن عندنا الثلاث حروف دول والكلمة مقطع واحد. ومثلا عندنا لانج بتكون لينجر. بس عايز اقول لكم نصيحة مهمة قوي، لو الحروف دي موجودة مرتين زي لانجزام، مرتين، ما نضيفش الأملاوت. والحالة التانية هي بالنسبة للصفات المنتهية بالحروف ER أو EL، إن إحنا بنحذف الE ونضيف ER. ده بنشوف الأحرف اللي قبل ER يكون أحد الحروف الصوتية. في هذه الحالة لو كانت أحد الحروف الصوتية دي بنحذف الإي ونضيف ER. تعالوا نشوف أمثلة على الكلام ده. زي المثال توير يعني غالي، بنشيل الإي ونحط ER في الآخر تويرا عشان في حرف من حروف الصوتية قبل الإي. وزي مثل زاور يعني حامدي، زاورة نفس الكلام، شلنا الإي وضفنا ER عشان في حرف من الحروف الصوتية. طيب لو مش موجود أي حرف صوتي نخلي الصفة زي ما هي ونضيف AR على طول، زي زاوبار. نشوف قبل الإي ده حرف صوتي؟ لا، فهنضيف AR على طول وتبقى زاوبرا. أما الحالة الثالثة في الحالات الخاصة، بعض الصفات بتتغير بشكل كبير ودول يتحفظوا لأنه دول ملهمش أي قاعدة. زي مثلا جيرن يعني يحب، زي أنا بحب أشرب القهوة، أحب أكل سلطة. صيغة المقارنة بتكون ليبر يعني يفضل. وفي أمثلة تانية زي مثلا جود يعني جيد، لما عايزين نعمل مقارنة بتكون بسر أحسن. والصفة اللي بعدها نا يعني قريب، لما نقول أقرب نقول ناير. والصفة اللي بعدها فيل كثير، لو عايزين نقول أكثر نقول مير. والوقتي نحط صيغة المقارنة في جمل، إلى جانب إن إحنا هنحتاج دي كومباراتيف صيغة المقارنة هنحتاج لألس. ومعانا بعض الأمثلة زي der Vogel ist schneller als die Biene، الطائر أسرع من النحلة. عملنا إيه عشان نعمل الجملة دي؟ حطينا der Vogel الفاعل الأول، وبعد كده ist الفعل، وبعد كده صيغة المقارنة schneller، وبعدها als، وبعد الالس بيجي الفعل التاني اللي في الجملة اللي هو دي بينا. ودايما بعد als لازم تيجي حالة النوميناتيف.
مثال تاني، ازاي نقول ان الطعام ألذ من امبارح؟ هنا في الجملة دي هنستخدم الصفة لك يعني لذيذ بصيغة المقارنة لكرة ألذ. بتكون الجملة Das Essen ist leckerer als gestern. طيب ازاي تقول ان سيارتي اسرع من سيارتك؟ هنا هنستعمل الصفة schnell يعني سريع بصيغة المقارنة schneller يعني اسرع، والجملة تكون mein Auto ist schneller als deins يعني سيارتي اسرع من سيارتك، وممكن نقول mein Auto ist schneller als dein Auto. الاتنين صح. طب ازاي نقول افضل شرب العصير عن الشاي؟ هنستعمل الصفة gern والصيغة المقارنة بتاعتها lieber. طب الجملة هتكون ازاي؟ Ich trinke lieber Saft als Tee. كده احنا خلصنا النهاردة، ولو عجبكم الدرس ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا لايك وتشيروا الفيديو. Auf Wiedersehen.